سلام البنات، جيسبر كو فوز الي بيان. اليوم جيتكم بوصفه صحيه 100%، يعني وصفتين بمكون واحد اللي هو الشوفان. لي فلوكون دافوان راح نديرو دي بار انرجيتيك، يعني اصابع الشوفان، وايضا لي كوكيز بالشوفان. راهم يعني كما تعرفوا الشوفان راهو صحي جدا، غني بالالياف والبروتينات، خاصه اللي دايرين حميه الريجيم، راح ينقص الوزن. ايضا لابو راح تولي دوس وتنحاو لي ساغ، يعني فريمون كون داوموا عليه راهو مليح بزاف. الان ندوزو لي باغ انرجيتيك هادو. واش راح نحتاجو 200 غرام شوفان. لي فلوكون دافوان راهم متوفرين، يعني كاين في المحلات لي سوبرات، كاين متوفر. ايضا نحتاج 2 مغارف كبار لوز، 2 مغارف كبار زبيب، يعني هنا لكم الاختيار، تقدروا تحطوا التمر كما حبيتوا. عندنا جلانيه 2 مغارف كبار، زريعه الكتان 2 مغارف كبار، وشوكولا فقط يعني نزيدوها للذوق. عندنا الزبده 2 مغارف كبار، والعسل 3 مغارف كبار. اول شيء راح نقوم به هادو 3 مغارف تاع العسل مع الزبده، راح ندوبهم. نحطهم على النار حتى يذوبوا لي. كما قلت لكم هنا لكم الاختيار، تحبوا تحطوا الكرطوس، تحبوا تحطوا التمر، ديروا لي غران اللي حبيتوهم نتوما، يعني ما تقيدوش غير بالشيء اللي درتو. انا راح هي وصفه سهله، يعني راح نخلط المقادير هادو كامل مع بعضهم. هنا اختياري، تحبوا تحطوا الكاوكاو والجوز كيما حبيتوا، يعني واش عندكم ديروا. فوالا نخلطهم كامل مع بعضهم، ابار لو شوكولا فقط نخليه من بعد. نخلط المقادير هادو مع بعضهم، وبعدها نزيد شويه فاني. بعدها نجيب العسل والزبده اللي يكونوا دابولي ونحطهم على الميلانج هذا. انا نبدا نضيف هنايا حتى تولي يعني شويه متماسكه. انا حطيت هنا الكميه كامل، ولا كان شفتوها يعني حبيتوها تزيدوا فيها العسل اكثر زيدوا، راح تجيكم متماسكه اكثر. خاصه هاد الوصفه مليحه بزاف للولاد مع الدخول المدرسي، راح يجيهم هاد الوصفه تحطوها لهم امبورطي ياكلوها، راح تعطيهم الطاقه اللازمه، خاصه في المدرسه يقراو لازمهم لينيرجي للتركيز. هذه احسن وصفه ليهم، خير من يشريو ان بسكوي وان جو، يعني ما فيهم حتى فايده. هذه او كونترير راح تكون فايده كبيره، وايضا في لوغو راهي بنينه، يعني ماشي حاجه اللي ما يحبوهاش، او كونترير راح كيوالفوها ياكلوها، صدقوني راح تعطيهم الطاقه اللازمه. ها ديجا رانا خلصنا لا ريسيت هذه. راح نجيب ان مول نحط فيه بابي كويسون ونفرغ لو ميلونج تاعي هنايا في لو بلاطو تاعي. اذا حبيتوا كميه اكثر ضاعفوا المقادير، حطوا يعني واش حبيتوا في الوصفه هذه. يعني فيها غير حوايج مفيدين، عندك اللوز غني بالاوميغا 3، زبيبي مد لينيرجي، زريعه الكتان ايضا مليحه للبشره، يعني راهي كامله وشامله هذه الوصفه. يعني جربوها مدوها لولادكم، صدقوني دوك تشوفوا كيف هي يحبوها. فوالا نتكا مليح نديرها، يعني نحاول نديرها نبسطها على كامل الوجه تاع لو بلاطو. فوالا ونحطها في لو فور. انا شعلت الفوق على 180 درجه، دات لي وقت حوالي
25 دقيقة. فوالا لي باغ تاعي بعد ما طابو يشهيو، صدقوني يشهيو، خاصة لو بو تاع الشوفان كي يتحمر يولي تري تري بون. انا هنا سخونه خليها حتى تبرد نهائيا باش نقصهم. بعدها نحيهم بعد ما بردوا لي نحيهم من الليمون ونحاول نقصهم. هنايا تحبوا تقصوهم كبار تحبوا تقصوهم صغار، يعني خاصه صغار الاولاد امبورطي كما قلت لكم مع الدخول المدرسي راهو قرب. جربوها الوصفه هذه كل مره حطوا لهم هكذا راح ياكلوا حاجه او موان حاجه مفيده. فوالا هاو الشكل تاعهم يشهي. هذه بالنسبه لاغوسيت الاولى اللي هما اصابع الشوفان ولا لي باغ انرجيتيك ولا لي غرانولا اوسي نسميهم لي غرانولا، دونك سميهم كيما حبيتو. والان ندوزو للوصفه الثانيه اللي هما لي كوكيز. يعني ما فيهاش لي كوكيز هادو ما فيهمش مقادير بزاف، لكن صدقوني سي تري تري بون. نسحقوا 200 غرام شوفان، شويه شوكولا، عندنا موزه و لانجاس وحده. هنا تقدروا ديروا غير الموزه، انا زدت فقط لانجاس بور لو غو، لكن تقدروا فقط ديروهم موالفه نديرهم غير بلي بانان راهم نفس الشيء. نحكموا لا بانان هذيك ولا لا بوار نرحيوهم مليح بلا فورشيت، وبعدها نزيدو الشوفان. يعني نبقى نزيد هنايا في الشوفان حتى تولي عندي اون بات ماشي جاريه بزاف وماهيش متماسكه بزاف. هنا ايضا الوصفه زيدوا واش حبيتوا، يعني المكونات والمقادير لكم الاختيار فيها. فوالا ونزيدوا لو شوكولا بور لا غورمانديز. هاي لا تيكستور تاع لي كوكيز تاعنا. ايضا نجيب ان بلاطو نحط فيه لو بابي كويسون ونبدا نشكل في لي كوكيز تاعي. بيان سور هنا نشعل الفوغ على 180 درجه، راح نخليهم يعني يطيبوا لي حوالي 20 دقيقه هكاك ولا 25 دقيقه، ونخرجهم نشكلهم. فوالا لي كوكيز انا بعد ما شكلتهم قلت لهم زدت لهم ايضا لي بيبيتو شوكولا، يعني على سي جوست على الشكل فقط، وراح ندخلهم لو فور. ها لي كوكيز تاعنا بعد ما طابوا لنا لي شهي صدقوني بنان وخفاف. جسبر يكونوا عجبوكم الوصفتين هادو بالشوفان. كانوا قدمت لكم لي باغ انرجيتيك لي غرانولا وايضا لي كوكيز بلي بانان والشوفان والشوكولا. جسبر فريمون عجبوكم لي روسيت هادو. نتمنى انكم تشاركوا في قناتي هوم ميد باي امال وتفعلوا الجرس، وما تنساوش بلي لايك، ولا كان جربتوا الوصفه هذه حطوا لي في لي كومونتير الراي تاعكم، وان شاء الله نتلاقاو في اون اوتر فيديو. سلام البنات.